ما بتفارقوش، ولا هم ولا حاجة تأثر، صعب تشوفه ما تحبوش. الوقت معاه لطيف، ما هو قلب ابيض نضيف، واكيد غني عالتعريف المصري. ابو دم خفيف، ابو دم خفيف، ابو دم خفيف، ابو دم خفيف. كل سنة وانتم طيبين، رمضان كريم والله أكرم، ويا رب دايما مصر تبقى بخير وأمان وسلام. البرنامج ده عبارة عن دفتر أحوال الشارع المصري في الشهور الأخيرة. عديت على المصريين في كل مكان واتكلمنا عن أحوال بلدنا، عن مصر اللي كانوا عايزينها محبوسة، بس بفضل الله هتفضل محروسة. تعالوا معايا نشوف المصريين قالوا إيه، ونشوف خفة دمهم. ولا اقول لكم والله ما حد قايم من مطرحه، انا اجي لكم لغايه عندكم، انا جاي. انت بقى بتحس ان التواكب النفسي مع الناس في هذه الفتره يؤدي؟ لا يؤدي. هل ده مع الحراك الشعبي اللي بتحصل وبتسمع عنه في كل حته؟ هل الحراك الشعبي ده ينقى ولا ما ينقاش؟ لا ما ينقاش طبعا. ما ينقاش؟ ليه ما ينقاش؟ ان البلد واقع خالص. البلد واقعه فما ينقاش؟ طبعا. ليه بالعكس؟ البلد واقعه فما ينقاش؟ صح؟ واقع خالص، واقع خالص خالص خالص. ينقى ولا ما ينقاش؟ لا ينقى ولا ما ينقاش؟ لا ما ينقاش طبعا. اللي ما ينقاش عشان ايه؟ عشان البلد واقعه. يا رامي حرام عليك يا رامي. بتشتغل ايه هنا؟ بشتغل ماسك عماره هنا. ماسك عماره؟ ماسكها جامد؟ اوعى تزفلط منك ولا حاجه تبقى مشكله. ماشي. طب انت ايه رايك في يقول لك في كريم النهضه اللي نازل جديد ده؟ النهضه اللي هو نزل مع مشروع النهضه. ما حد مش عارف مشروع النهضه طالع فوق بيرميه كده على الناس، يقول لك كريم النهضه كريم النهضه. انت عارف كريم النهضه ده بيعمل ايه؟ لا كريم النهضه تدهن بيه دماغك وتتغطى، تصبح الصبح تلاقيها زلبط. ده ما كان حلاقه بقى. تلاقيها زلبط. ده ما كان حلاقه بقى. تلاقيها زلبط. ده ما كان حلاقه بقى. لا ده كريم النهضه. على العموم اذا حصلت في راسك ازمه ممكن تلمع بيه جزمه. ها؟ لو جالك كريم النهضه هتاخده؟ لا مش هاخده. ليه؟ عشان مش عاوز مش عاوز ابقى زلبطه. انا عايزك يا اكرامي كل ما حد يقول لك حاجه تحاول تفهم هو بيقول ايه. ماشي بيه. ولو ما فهمتش قول لي مش فاهم ده اللي انت بتقوله ده معناه ايه؟ حقك ولا ما حقكش؟ ده حقي طبعا. وما تجاوبش على حاجه لما تكون عارفها. صح؟ صح. انت بقى حاسس ان الجيش هنا يبقى هو اللي هيسجل حد ايدي؟ نعم. حاسس ان الجيش هو اللي هيترأثر عليه، وان احنا هنا في بلدنا العرق وقرب دي؟ طبعا. ايه قال طبعا ايه؟ من الجيش حاسس اني ما اعرفش دي. مفيش فايده فيك يا اكرامي. انت بصوم حاجه غاليه؟ نعم. فاهم انا بقول ايه؟ لا مش فاهم صراحه. يبقى هتجاوب ولا مش هتجاوب؟ هجاوب ازاي بقى؟ طب لما تقول لي. برافو عليك، هو ده اللي انا اطلبه منك يا وزير. ماشي. يبقى هو اللي هيسجل حد ايدي؟ نعم. اللي انت بتقوله ده معناه ايه؟ نعم. لو انت تعمل ايه ساعتها؟ لو انا ايه؟ لو انت ولقيت بقى هتعمل ايه ساعتها؟ لو لقيت ايه؟ اللي هو ايه؟ لو لقيت ايه يعني؟ فين؟ يا راجل ايه يا اكرامي ده؟ بقى كل ده مش عارف لقيت ايه؟ لا ما لقيتش حاجه خالص. ده انت في العماره ما لقيتش حاجه ضايعه كده ولا كده ولا كده ولا حاجه؟ يا راجل. لا يا حبيبي. انتوا رايكم في ايه في اللي بيحصل في البلد دلوقتي؟ لا مش مبسوطين خالص الصراحه يعني. ينفع كده؟ ايه طب وحضرتك؟ مهزله. البلد قلبت لفوضى يعني. بكره مرسي. بتكره مرسي؟ الدنيا اتقلبت خلاص. الدنيا اتقلبت. حضرتك؟ نفسي بكره مرسي برضه؟ طب انتوا ايه رايكم في حمله ايه؟ تمرد. كلنا متمردين. انتوا كلكم مضيتوا على الاستماره؟ مضينا. عندكم استعداد تمضوا؟ مضينا خلاص. كل البنات في فارس عندهم استعداد يمضوا؟ ثانيه واحده سيب الرجاله دلوقتي. طيب انتوا ايه رايكم في طائر النهضه؟ أنهي نهضه؟ ماله؟ طائر النهضه راح فين؟ مات. انت؟ أنهي نهضه؟ طائر النهضه راح فين؟ ما اعرفوش. ازاي ما تعرفوش؟ طائر النهضه مفيش اصلا. ما فين؟ طائر النهضه عامل ايه؟ طائر النهضه خلاص. انتوا شايفين ملامح؟ تعالي انت اللي ورا. انت طائر النهضه راح فين؟ طار. وانتي؟ طار.
على العموم انت عندكم امل ان ربنا يكرمنا ومصر تبقى كويسه؟ ان شاء الله يعني. ها؟ الاخوان يمشوا بس. الاخوان يمشوا. يعني انت بتحب الاخوان؟ قوي. ها؟ قوي. ايه؟ بحب الاخوان قوي عشان كده عايزهم يمشوا. بتحبيهم عشان عاوزاهم يمشوا؟ عايزهم يمشوا. وانت بتحب الاخوان؟ بحبهم جدا. اه كلنا بنحبهم، باين علينا صح؟ خلاص يا جماعه ما دام بتحبوهم انا مش عايز اي حد فيكم حد ياثر عليه ويقول لكم الاخوان دول اي كلام ولا فاشلين ولا بيرجعوا. اوعوا، هزعل قوي، هزعل. انتوا المفروض لوحدكم تبقوا عارفين ان هم كده صح. ده اسمك ايه؟ ايمن. ايمن ايه؟ ايمن نبراوي. الراجل ده اول ما جه اتكلم قال الله وقال الرسول، قلت بس هو ده اللي ايه اللي هينفع البلد. اللي هو مين؟ الكابتن مرسي. الكابتن مرسي. وبعدين انا بتكلم بكل صراحه ومسؤول عن الكلام اللي انا بقوله. انا بتكلم بكل صراحه. البلد اتدمرت الناحيه الثانيه خالص. اللي هينفع البلد من يوم ما مسك الرئاسه البلد حالها اتشقلبت عن الاول 90 درجه، كمان فوق 90 يبقى 360 درجه. الناحيه الثانيه خالص اتشقلبت خالص. البلد اتدمرت. اتدمرت. سواء حبس ناس سياسيين شباب زينا بيتكلموا من منطلق الحريه وحب البلد. هو عمل ايه للبلد؟ ايه اللي عمله البلد؟ اللي هم معاه عملوا ايه للبلد؟ الوزارات اللي غيرها عملت ايه للبلد؟ ايه اللي اتصلح للشباب؟ ايه اللي اتعمل للشباب؟ ايه اللي اتعمل للناس الكبيره؟ الوقت المحلات تعدى عليها تلاقيها كلها فاضيه بتنش، مفيش بياعه ولا في شراء، والناس ماشيه تكلم نفسها، والمواصلات باظت والدنيا باظت والدنيا خربت. وانا مش فاهم هو بيعمل ايه في البلد. احنا عايزين رئيس يحكم البلد بما يرضي الله والرسول. رئيس يحكم بما يرضي الله والرسول. يحكم البلد يعني بمنطلق ايه؟ اني كرئيس كمثلا كرئيس جمهوريه مسؤول عن الناس دي كلها. انت رئيس جمهوريه؟ كمثلا مسؤول عن الناس دي كلها. انت مسؤول عن الناس دي كلها؟ ما هو طبعا. امال انت رئيس لايه؟ انا رئيس؟ هو رئيس لايه؟ ايوه ركز بس. هو رئيس لايه؟ هو رئيس هو رئيس لايه؟ ليه؟ لخدمة البلد. لخدمة البلد. انا شايفه جاي قاعد في كوم قش من قيمة كام يوم. الاستاذ محمود سعد كان جايبه وقاعد ما اعرفش بيعمل ايه، رايح سايب الدنيا خربانه ورايح يقعد في شويه قمح. وكوم قش رئيس جمهوريه راح قاعد في كوم قش. مش عشان عايز يقول لك ان هو راجل انا قشاش كمثلا.